هلا والله، هلا وسهلا. انت العميد، وانت على طاري العميد راح ندخل في العميد بعد شوي. اول شيء احنا الان في اوقات يعني اوقات احنا الحين شوي يعني زي ما انت عارف يعني اوقات صعبه كذا. شلون قاعد تقضي وقتك في هذه اللحظات يعني الصعبه مع والله الحياه يا المنزلي وكذا؟ يعني في الجلسة مع الأهل. غير الجلسة مع الأهل، احنا الجيمرز يعني شوي محظوظين، اي. عندنا الألعاب اللي قبل اللي ما أعطيناها حقها رجعنا لها شوي، فجالسين مستمتعين صراحة اي. بالوقت. يعني احنا أزين ناس صراحة من المجتمع، يعني إيه. ما عارفين نمشي أمورنا. اصلا يعني في عندنا أوقات اتوقع زي يعني انا العب شوي يعني العب شوي يعني فاول ما إيه قالوا حجر قلت احنا اصلا متكين وقاعدين نلعب يعني الامور طيبه. إيه أنا قاعد بالنسبة العب لي أمور جاد اوف طيبة. وار. قاعد العب جاد اوف وار هالايام، انا من زمان يعني ما شاريها ولا لعبتها. تلعب اشياء زي كذا على فكره ولا؟ ألعب بس يعني مو بجود فور، ألعب الآن طايح فوتبول مانجر، كول اوف ديوتي، فيفا آه. لتأدية آه. الواجب يعني. إيه. اوف. فيفا صار تمرين يعني ما هو. زي اللاعب لا يكون ما يبغى يتمرن، يبغى يجلس على نفسه بشوي. ايه. إيه. شوي يغير هذا. طيب. الحين احنا عرفنا ما شاء الله عليك يا مساعد، يعني ما شاء الله. مو بسهل، مو بسهل ابدا. احنا نستانس اذا واحد سعودي او فريق سعودي او منتخب وصل الى كاس العالم، يعني انت ما شاء الله عليك حققتها مرتين. اليوم نبي نسولف عن وش المسيره، وش صار قبل لا يدخل مساعد في هالعالم. وش كنت يعني، شلون بديت مشوارك، وش كنت تسوي، وش حضرت لها؟ خلينا نبدا نسولف في هذا الشيء. والله ابد هاوي جالس في بيتهم، واحد يعني يعشق الكوره. آه، يعني انت تلقاني ادور المباريات، اشوف اذا ما في مباريات رحت لعبت كوره. يعني حب الكوره متعلق فيها من زمان ومن يوم صغير. وش مركزك؟ مركزي كان يا محور يا قلب دفاع، قرنت من كبير. يومي ترى. جريد معروف، ما يحتاج صخره. حلو. فبس العب فيفا يعني هاوي عادي بين العيال، في تحديات طقطقه. اذا ما في شيء العب في البيت اونلاين. وبعدين خلاص صارت فيفا هي اللي يعني صار بيتوتي او بالمجلس، يعني يا العب اونلاين يا نقعد التلفزيون نشوف كوره. هذه يعني تكيتنا. جميل. فبس طيب. يعني انت من اللي فهمته من كلامك انك انت اصلا تحب الكوره ومتابع ومحور ويعني عارف الشغل كله. كيف عكست الشيء هذا في لعبك يعني، ولا ما له دخل؟ خلنا صريحين يعني. لا، هو احس له دخل. يعني احس ما يمديك انك تجيب واحد ما قد اها. ما يشوف كوره تقول يلا امسك يد العب. ترى هو بالنهايه يلعب فورتنايت يعني متعود، لا ما ينفع. يعني حتى لو هو شكلك يعرف عندك كيف مشاكل مع الازرار. ذولي. لا والله، بس يعني يمكن حتى لو هو يعرف قصدي انه وش اللي يشوت وش اللي يرفع. بس لسه يعني يبيلك القليل من الخبره الكرويه. طيب. انت قلت لي في البدايه انك هاوي ويعني اعرف انه في 2017 انت رحت التحقت في بطوله في المانيا وشاركت فيها. انت هاوي وقاعد تقول لي العب في المجلس ولا اقلب على التلفزيون اشوف وش خلاك تقول بروح ذا البطوله؟ قبلها هل كان في كنت بطوله. تمسك العيال يعني اول شيء وتنزيف ولا؟ قبلها كانت في بطوله في كندا، كنت متصدر يعني على آه. مجلس العيال يعني. فهمت، معروف آه. انه يعني قدرت آه. خلاص يعني ما عاد العب كثير معهم فيفا. آه. فشغال رحت لفيت اوه خلاص، ما حق. عاد ايه ماريو تغليت عن كارت العيال. واشياء زي كذا. ايه تغليت عن العيال. اسلم. بعدين حولت الاونلاين. في الاونلاين زادت اموري زينه. قلت بعدين ارسلوا لي دعوه، حققت عدد فوز يمكن من 200 مباراه جبت 198 فوز اونلاين. اها. ارسلوا لي دعوه ان هي افضل 16 لاعب بين اسيا وافريقيا. كانت البطوله في كندا، ما كان صراحه لي رغبه اني اروح يعني. لكن سبحان اوكي. الله، يعني استشرت ايه. الاهل والوالد والوالده قالوا لي راح ما وراك شيء. رحت في اول بطوله مم. في كندا، يمكن 30 ساعه طيران. في اول بطوله والله وفزت. يعني طب انجلدت بس صراحه، اديت. بسألك قبلها الحين انت. ايه. ايه انت الحين لعبت معدل معين اونلاين فيتواصلون معك الجيم نفسه يقول لك تعال حياك الله. احنا شاملين ايه لك
التكلفه والتذاكر والسكن، يصير دعوه رسميه بجميع كل ملحقاتها. شيء. ايه محمول مقفول، انفيتيشن اوكي، يرسلون وش لك، صار بعدها؟ تقدم انت. بعدها رحت عادي هاوي، رايح بشوف وطقطق. كان معاي ولد عمي يعني، كان عمري 16، نازل معي يعني وصي، هم بعد يتكفلون فيه. قلت يلا مرافق، رجال نعم. مشينا. ايه هم يتكفلون فيه لان كان عمري اجازه 16. ببلاش وتعال سوق ايه لي اجازه أبوي. ببلاش، يلا خلينا إيه. نشوف ديرتهم. رايح انا إيه، بس ليش بشوف لا؟ ديرتهم، حلو. ما اللعب من ساعتين ل ساعه يعني باليوم امشي. هلا والله في البطوله صراحه اديت، جلدت يعني اللي موجودين، ما خسرت ولا خساره اوكي، طوال البطوله، ما شاء ولا الله. تعادل حتى. ايش اسم البطوله كان؟ كانت فوت كاب، لا مو فوت كاب، فيفا 17 سيزون 2 ريجنال ريست اوف ذا وورلد. اوكي، إيه. اخذت البطوله هذه ها؟ واخذت البطوله. ايه اخذت البطوله. إيه، كونك ما انهزمت اكيد انك اخذت البطوله. بعدها رجعتوا وجت اي يعني بطوله المانيا. الاجانب، اي خلك قبل الاجانب يعني اوف، فقاموا يعززون لي كذا. وقتها حسيت انا معي في ثقه يعني، فهمت؟ كان في من المحترفين الاجانب يعني اللي كنت اشوفهم انا واو كانوا موجودين، فكبر تذكر راسي. اسماء كانت موجوده؟ اذكر تاس، اللي كان تاس كان جاي بطوله اوروبا قبلها يمكن اسبوعين 3 اسابيع. ما فكان يعني شارك معكم؟ لا نحن ريست اوف ذا وورلد اسيا وافريقيا، ما اوروبا ما لهم دخل. اوكي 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 فياخذون افضل اوكي. لاعب بين اسيا وافريقيا يودونه، يعني افضل لاعبين يودونهم للعالميه كامله. بعدين جت بطوله في المانيا برلين، اللي هي بطوله العالم تقريبا، تاهلت لكاس العالم، اول 4 اوكي. يتاهلون. هذيك ما قدرت أدي فيها زين بسبب عندي كان ضغط اختبارات، كنت وقت اختبارات عندنا، كنت أنا ثاني ثانوي. اي مرحله كنت؟ فرحت 16 سنه يعني ثاني ثانوي. إيه فرحت أنا، كانت البطولة تبدأ الجمعة وأنا مسافر يعني بعد اختباري الخميس. أول رحلة اختبرت الخميس، أول رحلة لحقتها، وصلت يمكن هناك الساعة 8 الصباح، 8 حول. هالبطولة تبدأ 9، فيدوب وصلت الفندق، حطيت أغراضي ويلا على البطولة. طبعا احنا بالعادة لا، بالعادة خميس ثاني ثانوي، خميس وثاني ثانوي شكله كان اختبار فيزياء كذا احس. والله واضح انه كان جايب لي هم. شكله. ما طيب فهم ثاني يعني، يبي احنا جونا لا، يبي قبلها بيومين تزين نومك، تزين الاجواء وتركز. ما ينفع انك تجي قبلها بنص ساعه او شيء يعني، بالكثير حدك قبلها بيوم. فما قدرت اني ادي زين، احتجت في اخر مباراه اني افوز، لكن الله يسامحه ودي تعادل دقيقه 70 معي، جاب لي حرقات فوق هم الاختبارات هم الخساره. مساعد، اعتقد السماعه اللي عندك قاعد تسوي اعاده للصوت، نقدر نستغني عنها؟ كان في رده فعل طبعا شوي يعني من المتابعين ومشاهدين البطوله، انه يعني شوي تجريح، القليل من التجريح. ومع ذلك حبطتك ولا لسه؟ طبعا النتيجه يعني انك جبت بطولتين عالم بعدها اكيد لا يعني. وقتها شوي بس ابغى اعرف تزعل تاثيرها بنفسك. اي وقتها اكيد تزعل يعني، لانك ما يعني عندك انت شيء افضل، لكن ما ينفع انك تطلع تبرر في وقتها يعني، بيقول هذا خسر قام جالس بيصرفها بالعربي يعني. خليني انا برضه استغني عن هذه عشان نعطي الجمهور اكسبيرينس كامل للمقابله. طيب وبعدها معنوياتك شويه طاحت، جاء في بعدها هنا اتوقع بعدها بطوله المانيا صح؟ لا هذه بطوله المانيا. ايش كان مسماها بس معليش عشان اركز معك؟ تصدق اني ما ادري وش مسماها يعني، مسوي لها بلاك ليست انا عندي، ما ادري وش مسماها والله اني ناسي. عليك الان. هذيك شايلها من الحسبان يعني، بعد بطولاتي يلا هذيك يعني ما عليه. البطوله الوحيده اللي طلعت كل دقه بتعليمها اخو مساعد، كل ما زي ما يقولون يعني، اتوقع تعليماتها جت بفائده. طيب انت قلت لي الان انه وصلت قبل بساعتين، ما جهزت ما حضرت، شلون تحضر لهذا الشيء يعني اصلا؟ هل مثلا يعني تدرس متسابقين؟ هل تتمرن على فاولات؟ هل ما اعرف، علمني. شوف خلك من دراسه وتحضير خصمك، الكلام انه لازم قبلها
اللي عندهم رحلات 5 ساعات فوق يجون قبلها ب3 ايام، هذه قوي يعني هم من عندهم. اللي قريبين يجون قبلها بيومين، يستريح اول يوم، بعدين اليوم اللي قبل البطوله هذا يكون ميديا داي، ياخذونك مقابلات تصوير وتضبط تشكيلتك، تضبط فريقك، تسخن شوي على الفريق وتتمرن ضد اللي ضد يعني احد الموجودين بالبطوله الخصوم. فهذا اليوم دائما الفريق يكون اختيار راندوم من نفس اللحظه ولا تصنعه وتجيبه معك؟ لا انت تشوف اللي تبي، عندك انليمتد اكسس لكل البلايرز، فخذ اللي تبغاه والعب حبيبي. معلش ابغى افهم زياده. إيه؟ تسويهم بفريق مساعد وتروح يعني؟ ما لا، في لاعب اكونت منهم هم حقهم، في انليمتد بلايرز. لو تبغى تحط فهد مولد جنب الظاهره رونالدو وجنب ميسي يمديك، موجودين كل اللاعبين. لك تجهز الاسماء من قبل ولا تجي إيه؟ وقتها تضبط فريقك؟ انت عارف اساسا الاسماء، يمديك تدخل تشوف من تسوي كونسبت شيء، اي شيء. لما تدخل في 2017 ما كنت انت مع فريق روج صح؟ هاوي شخص يعني هاوي. وش مسمى الفريق اللي تدخل فيه؟ فري ايجنت، يعني معروف امس دوسري فري ايجنت. حلو ممتاز. استمر. يعني انت مثلا تشوف الباقيين يلبسون اطقم في فرقتهم، انت يعطون لك طقم حق الفري ايجنت. يعني زي اللعب الحقيقي يعطونا ديك الصفرة اللي تنزل وخلاص. بس انا شكلك والله الطقم متعوب عليه. طيب يعني الحين انت سويت تقول لي تدريباتك، تجي تجهز تتعود على الجيم، اشرح لي اكثر. يعني هل تلعب بس مباريات وديه مع اي احد وخلاص ولا في تكنيك معين؟ لازم يعني مثلا انك تكون محضر البطوله اساسا من قبل لا تجي، بس أوكي. اليوم اللي قبل البطوله ضروري انه يكون يعني يعطيك شوي ثقه في نفسك، تشوف اللي ضدك. يمكن هذا في لاعب ملعبه انت ما تدري عنه، تدري انه كويس، طريقه لعبه كيف تاخذ شوي منه تحطها بالمكس حقك. دائما احيانا اليوم اللي قبل اللعب يكون مهم صراحه كثير. حلو. طيب تتمرن قبل البطوله بفتره، وش تتمرن عليه؟ هل مثلا تحط هارد وتلعب؟ لا تلعب اونلاين يعني. اللهم مثلا انت تشوف خلني اجرب طريقه، مثلا انا متعود العب مهاجمين، خلني اجرب العب مهاجم وصانع لعب واجنحه. يلا جرب، حاول تدخلها بمكس بين فريقك بين امورك. وان كانك انت اساسا قبلها يعني امورك زينه في البطولات ومؤدي، فما يحتاج انك تغير يعني. تلعب اللهم بس تنشيط، تحاول تفتح عينك على اشياء، تجرب اشياء بس بسيطه يعني. مثلا تجرب يعني مو زي الصدق تدخل تريننج وتقول بلعب فاولات بجرب. لا يعني مثلا فاولات تجربها بالجيم، تدخل هنا جيم تقول والله خلني اشوت من هنا، يمكن تدخل، خلني ارفع الكورنر للقائم الاخير، يمكن ياخذها بشكل ازين، فهمت؟ خلني اناول الكورنر كذا. حلو. وبعدها تنتقل الى المنافسين، تروح تشوف فيديوهات مباريات لعبوها، تشوف اسلوبهم كذا. يعني اذا كان في بطولات قبلها تخش تشوف. والله خلني مثلا، احنا طبعا بالعاده نشوف بطولاتهم حتى لو احنا مشاركين فيها، تلقانا جالسين في البيت فاتحين اللايف حقهم نتفرج نشوف. لازم يعني يفيدك، تعرف هذا هجومي هذا دفاعي. وتستفيد تتعلم احيانا يعني. حتى لو انك في اعلى ليفل اكيد انه هو يعني عنده شيء يمكن ميزته، تحاول تدخلها شوي من مميزاتك. العربي الوحيد المتأهل لكأس العالم أو بطولة العالم 2018 هو مساعد الدوسري. أعطني الشعور والتجربة هذه الحلوة. وشعور كان صراحة رهيب، خصوصا اني انا العربي الوحيد، فيمكن شالت شوي عليه الضغوطات. العكس لو في يمكن 3 4 وممكن افكر لا يمكن اقول لك والله هذوليك يمكن يأدون افضل مني، فهمت؟ شيء زي كذا تشيل هم شوي، لان انت الان بالبدايه تفكر انك انت الافضل على العرب، فهمتني؟ هذه بطولة أولى أصلا. بطولة أولى، أول كأس عالم لي، أول مشاركة، مبسوط تاكي، عجبتني التجربة، أول عربي، فخور بنفسي. وقتها وقعت مع فريقي روج، رايح أمثل فريقي، ما كان في ضغط كبير الأمانة أو أي شيء يعني. كان أكيد أطمح للفوز لكن راضي يعني بأي شيء، لكن أهم شيء إن أقدم مستواي يعني. من وين هذا روج؟ الفريق روج هذا فريق خاص إدارات إلكترونية، مؤسس في أمريكا، مقرهم الرئيسي في أمريكا، يملك ميزانية مقدرة في السنة الواحدة إلى $20 مليون. تتكلم هذه خاصة فقط بالإلكترونية.
تصرف على تطوير اللاعبين تصرف الموقعين على تطوير معاهم. اللاعبين، المانجمنت، الالعاب الثانيه، كل شيء. طيب في روج وش اختلف عليك من انت جاي مثلا بلاير هاوي الى خلاص احتراف يعني انا اللي اعرف انك ما تنقل امريكا عندهم، فاكيد في كلاسز اونلاين، في تاسك تسويها، عطني سولف لي عنها اكثر. روج شوف ما عندهم متطلبات صراحه، كانت يعني نظام اللي تعال ادخل كذا، لان اساسا في فرق بينك وبين امريكا بالوقت، واثقين فيك، عارفين مستواك. انا قبل لا العب كاس عالم قبلها فزت ببطوله عالميه، فهم ماخذيني اساسا من هناك وعارفين المستوى. الشيء هو الاحترافيه، تحس ان هذه شغلتك بالعربي، يعني تروح هناك مو شايل هم شيء. يعني اول حرام انك انت مثلا من افضل اللاعبين ولا تكون موقع مع مثلا شركه او منظمه. فلما يكون يعني تشوف يا اخي ليش انا افضل من هذا ما شاء الله، بس الله يرزقه، بس انه يا اخي ليش ما يكون مثلا عندي نفس عنده، فهمت؟ هذا ما شاء الله ياخذ كذا، ذا ياخذ كذا، فيريحونك من هذه السالفه. اي شيء يختص في ميديا تيم خاص فيك. وش يسوي الميديا تيم هذا؟ يعني ترى معليش نساعد، احنا بنتكلم وكأن ما حد عارف شيء، عشان ابغى الناس كلهم يتعرفون وش انت قاعد تواجه وش قاعد تشوف. يعني مثلا ميديا تيم كنت تتكلم عن 3 اشخاص كانوا موجودين معي بكاس العالم، هذول من روك. تصوير خلف الكواليس، تصوير الميديا داي، الانترفيوز بعد المباراه، يعني كشغل ما في مدرب كونتنت. لا انا كان عندي مدربي الخاص فيني، يعني ولد عمي كان هو اللي معي. هذا رفيق رحله كندا، هذا ما يحتاج. هذا كندا عارف الامور، هذا خوي السفر. تفوز عليه ولا ما تفوز؟ احترافيه عاليه، يعني يمون، هو لو يفوز عليه يمون ما يحتاج. اسلم. احترافيه عاليه، يعني تحس ان هذه شغلاتك، في مردود مالي منهم، تتقاضى راتب شهري، يعني تحس انها شغلتك، تحس انك يعني جالس تسوي فيه فائده، مو ما حد حولك. طبعا انا ما ابغى اتلقف يعني بالذات كمر الاجر الشهري، بس هل نقدر نقول هذا الاجر مجزي؟ اي صراحه مجزي. يكفي انه يعني تكون هذه وظيفتك واركز انا مع روج، عندي في 6 شهور جايه بطوله. اوكي عظيم، تكفي وزود. عظيم. طيب ايش سالفه ال20 مليون متسابق اللي دخلت معاهم؟ طبعا كاس العالم يضم افضل 32 لاعب على مستوى العالم كامل. احنا مو بس هذول 32 لاعب اللي نلعب بالبطوله، يعني تتكلم انت اللي حاولوا يوصلون لكاس العالم، هذا رقم رسمي منهم من اللعبه وفيفا. 20 مليون شخص يعني حاول يتاهل للتصفيات، حاول يلعب، يكون من ضمن كاس العالم. 20 مليون شخص، فالحمد لله جو افضل 32 لاعب من هال 20 مليون شخص. الحمد لله ربي وفقني، وكنت انا يعني الاول من بين ال 20 مليون هذه. كم مباراه تلعب عشان تصفي مع ال20؟ في كاس العالم تتكلم ولا السيزون كامل؟ السيزون كامل عندنا بطولات كثيره. لا اقصد 20 مليون هذه يسووا كومبيتيشن وتصفيات عشان يوصلون لي يكونون 32 واحد، فكم مباراه تلعب عشان توصل ل 32؟ ولا هي بس بالريكورد اللي فوق؟ ولا سيزون كامل عندنا جلوبال سيريس بوينتس على كل بطوله. مثلا انت تروح لها، اذا جبت الاول تاخذ 1500 جلوبال سيريس بوينت. البطوله اللي بعد طلعت من دور 16 تاخذ 400. يعني مثلا في نهايه الموسم يكون والله اذا انت جبت 2000 نقطه انت متاهل كاس العالم، لان على حسب العدد. فهمتني؟ فهمت. اي واضح. عظيم. طيب يعني انت اعرف شخصيا انك يعني ايام الثانوي كان في بالك في هوايه على جنب وفي دراسه قاعد تقول انا والله بصير محامي. يعني كانت الدراسه عندي برايورتي صراحه، حتى عند اهلي مهم الدراسه اولا يعني، وبعدين خصوصا مع البدايه قبل كاس العالم. يعني انا جبت كاس عالم ترى وانا بثالث ثانوي ما شاء الله. فكان عندي لسه الدراسه وهو الاهم. فيمكن لو ما جبت كاس عالم، يعني تتكلم كاس عالم ومردود ويعني ما شاء الله دعم اعلامي ودعم حكومي، يعني كانت تغيرت شوي. كان ارهقت نفسي ما بين الجامعه وما بين اللعب. وهي صراحه احيانا يعني خصوصا يعني الموسم اللي بعده صار عندنا تتكلم على 25 بطوله. اقل بطوله تكون في لندن 7 ساعات طياره.
ايه فاتكلم انا في احد الشهور يعني اذكر كان في شهر بالعام الماضي سافرت حدود 16 يعني ركبت 16 طياره. تتكلم كل يومين انا بطياره، واقل طياره 5 ساعات. كان مرهق جدا ولا تقدر انك تخش جامعه الا اذا كانك ما تبي تتعلم من الاخر يعني. حلو. طيب انت ذكرت لي قبل شوي ان اهلك وانت شخصيا كان عندك برايورتي واهميه واولويه انك تحصل التعليم الجامعي وتكمل تعليمك، بس انك لحد الان موقفها لانك بتفرغ لتخصصك شوي. هل اهلك كان ما عندهم مشكله انك مثلا تاجل المرحله هذه الى بعدين؟ شوف اهلي عارفين يعني اهم ما عليك يعني يمكن لو ادخل محاماه واتعب على نفسي واطلع من هارفارد مثل مالك يعني ما راح اقدر ارفع رايه بلدي زي ما انا سويت في كاس عالم. نعم. فانت متميز ذا المجال افضل عالميا، جالس ترفع رايه البلد تقدم شيء للوطن. شوف اللي انت يناسبك، انت ابخص في نفسك، انت عارف في نفسك. هذه ثقه الاهل يعني جميله، يعني دام شافوك يعني واصل الى ليفل محترم فانت عارف شو تسوي تقريبا يعني. عارف شو تسوي يعني مثلا بعدين يعني في مرحله قادمه العلم ما له عمر، يعني في مرحله قادمه اذا حبيت يوم من الايام وفي ارقام في ارقام خيره يعني. تتكلم انت مثلا انا رحت جمعت مثلا بالموسم من عمري ثالث ثانوي ثاني ثانوي طلعت يمكن اكثر من 1,000,000 ريال من جوائز البطولات فقط. ما شاء الله تبارك الله. فتتكلم انت لو درست 5 سنوات وانا دارس في جامعتي يعني يمكن ما اطلعها عشان اكون يعني 100%. وغير كذا مرات يعني فرص زي هذه يستحق انك شوي تسوي اولويات، وزي ما قلت التعليم له يعني وقت ان شاء الله انك لا وقتها لسه صغير ماني بعدين مستعجل على شيء يعني. صح. وهل في بالك مثلا انك تاخذ لك شيء يثقفك مثلا يعني على جنب؟ انا ناوي ارجع، ناوي يعني متى ما وقفت ارجع اكمل دراسه من اول وجديد. بس يعني انا اعتقد انها ما تكون محاماه، انا انصحك يعني انها تكون في مجالك يعني. اي انا اتوقع يعني بدور شيء صراحه في مجالي. في يعني تتكلم عن اتوقع بالسعوديه ما عندنا يعني مجال خاص لغات الكترونيه، لكن متاكد انه برا فيه. يس. ف بحاول اشوف صراحه. انا ودي اني اكون هناك، ودي يعني اخدم في هذا المجال اكثر، لان مستقبل الرياضه الالكترونيه يعني انا مستعد اجزم انه عادي يغطي على الكوره والسله يعني. صح. وانا اعتقد انه في شيء مصاحب لهذه الرياضه. انت قبل شوي ذكرت لي مبلغ مو بسيط، هذا المبلغ يحتاج انك اصلا تكون يعني عندك شويه معرفه للبزنس وكيف تدير وكيف تتفاوض، كيف حتى اكيد ان انت ما شاء الله في ليفل عالمي يعني عندك روج وبنتكلم وش بعد روج، عندك تيمز وعندك محامينك وعندك دنيتك. بس اكيد انت قبل لا تختارهم وتغير من روج لمكان ثاني اكيد انت بيكون عندك بزنس سايد كذا عارفه وداخل فيه الى مراحل متقدمه ان شاء الله، ما في شك يا مساعد. طيب ما شاء الله الاعداد هنا معطيني اسئله، يقول لك دخلنا في روج وصار عندك اداره اعمال، لان اكيد بطل عالمي راح يكون له سبونسر، راح يكون له رعاة، راح يكون له تواجد ظهور اعلامي. عندك اداره اعمال ولا إيه ما زال؟ لا انا عندي موقع شركه روك نيشن اللي هي مملوكه من المغني الشهير جايزي. معروف روك نيشن، ما شاء الله تبارك الله. يا جماعه الخير روك نيشن اصلا بدات في اداره الاعمال من جايزي. اسمح لي يا مساعد بس انا مره مبهور بالمعلومه. روك نيشن كانوا في البدايه مركزين على المغنيين فقط، بعدها فتحوا الى الاثليتس، وبعدها لما حبوا يغيرون ما عندهم الا مساعد اللي هو الرياضه الالكترونيه. فما شاء الله يعني حتى في اداره الاعمال الافضل دائما المساعد، الله يوفقك. طيب في دخولك مع روك نيشن وات تايب اوف ديلز يعني اللي يقولون لك، ولا تعال نسوي هذه، ولا لحد الان لسه توك بادي معهم ما بديتوا المرحله ذي؟ لا كلها كوميرشال ديلز. تتكلم انا عندي الان سماعه خاصه فيني اللي انا موقع عقد كسبونسر مع تيرتل بيتش. عندي سماعه خاصه فيني نوع من الهيدسет، وانا قد حطيت عنها بوست يعني اشترطت عليهم او رغبه مني انه كان اللي يكون الاون هيدسет حقتي اللي بسيفين والنخله كشيء يعني ولونه الاخضر، فكشيء رمزي وثقافه للوطن وشيء يعني حافز صراحه لي لما انا ارفع سماعتي وقت البطوله واشوف السيفين والنخله يعني شيء اكيد هذا حافز لي ويذكرني بالمسؤوليه اللي علي. برافو صحيح.
طيب انا برضه لسه في روك نيشن اعرف انه عندهم كيفن دورانت وعندهم ريانا وعندهم جاي كول وكثير مثلا من المشاهير. هل يصير فيه مثلا ريونيون تلتقي فيهم او شيء؟ انا شفت لك صوره مع ريانا على فكره يعني. ايه يعني مثلا اعطيك، كنت انا في لندن في روك نيشن لندن الاوفيس، فقالوا لي اليوم ترى بتجي ريانا، قلت اوكي زين. فانا كنت موجود اساسا، عندي شغل في الاوفيس. الزميله. ايه هم طبعا لسه ما يعتبرونها زميله يعني، ترى لسه هم في وشه شوي منهم. فقلت خلاص اوكي زين. فانا اساسا عندي شغل وجالس في المكتب وذا جالسين نحضر، الا شوي هي تدخل كذا، سلمت عادي. يمكن كملت يمكن 3 ساعات وهي موجوده، يعني كلنا في مكتب، مو مكتب كبير، فعادي اني اشطفها من عندها، هي تشطفنا، مثلا تاخذ شيء انا اروح اخذ شيء ولا هم ياخذون شيء، يعني كان انا جالس طبيعي. فكتبت للعيال ان ايش رايكم موجوده، تستاهل اخذ صوره يعني معها ولا مالي خلق اروح. العيال قالوا من جدك انت هاي زي كريستيانو؟ قلت والله. قالوا ايه؟ قلت يلا خلاص. استنيت اتخلص من اجتماعها فقلت خلاص اول ما تخلص باخذ. استنيت اتخلص من اجتماعها قلت اني باخذ صوره وعادي يعني الموضوع كانه من يعني تو اثلتس، فهمت؟ فعادي. طبعا اثلت بطل عالم وسينجر مشهوره يعني طبعا يكون شيء عادي، ويعني ما شاء الله. في برضو لك قصه مع اوزيل كانت اخذت معاه جلسه عشاء اعتقد او غداء. في ذكر لي ابرز الاشياء فيها يعني، وش كان الحوار وكيف طريقته؟ اوزيل كان الامباسدور لفيفا 2018، السفير لكاس العالم. فيوم كاس العالم كان المفروض هو يجي اساسا يعطيني الجائزه، لكن ما قدر، كانت عندهم مباراه ارسنال فاشترطوا انه يكون موجود، ما قدر. فبعد ما فزت انا يعني، واتوقع انه يعني عارف ان انا عربي، فمن نفس اليوم اللي بعده صحيت وانا صاحي شوي امسك جوالي اشوف العيال راسلين انه اوزيل كاتب عني تغريده. فخشيت لقيت اوزيل حاط صورتي وكاتب تويت خاص فيني، وظهر كاتب كم كلمه بالعربي يعني، وانه اتمنى على يوم اني اشوفك والعب وتعلمني. فزي اللي رديت صار في بيننا تواصل، فعزمني على مباراه ارسنال ومانشستر سيتي في البوكس حقه. حضرت المباراه، بعد المباراه صورت وجلست معاه وتواعدنا اني اعزمه انا على غداء. هو اختار المطعم، رحت انا الغداء، وكان جبت معي كاس العالم اني ابي اصور معاه في كاس العالم. فكان في الغداء يعني نقاش وسوالف، ومنها قبل لا اخلص الغداء طلبت اني اصور معاه في كاس العالم. صورنا لنا صوره، للان علاقتي معاه جميله. واذكر يعني يوم عيد ميلاده اهديت له هديه وهو منزل عنها بوست في انستغرام، فلسه علاقتنا الحمد لله جميله، وصديق اعتز صراحه بصداقته. كفو. اكيد يعني مسعود اوزيل لاعب حقق كاس العالم، مو غريب يعني انه يكون في نفس الليفل حق مساعد اللي حقق كاس العالم برضه. والله يعني صراحه يعني شيء يدعو للفخر. نرجع لروك نيشن والديلز اللي صارت بعدها. وقعت مع باور هورس، بعدين تيرتل بيتش، بعدها صار في الاخر تيرتل بيتش. حكيني اكثر عنها. يعني كباور هورس زي مثلا الاثلتس اللي يوقعون لريد بول، اللهم يعني نفس الانرجي درينك كذا. بس لهم باور هورس سووا مشروب جديد اللي هو جيمنج درينك. الجيمنج هذا صار انه مثلا ما إن نبغى ندعم الجيمرز اكثر، انت يعني الاثلتس المناسب. فالمشروب هذا انه كان عكس المشروبات الطاقه الثانيه، هذا مسموح اي نسبه من العمر يشربه، لان مقللين فيه نسبه الكافيين والاشياء هذه اللي تسمح لهذا. ممتاز، حلو. فكان زي ما انت شايف يعني زي الفورمولا اللي يطلعون لابسين لبس كاب ريد بول، شيء ريد بول، انا كنت نفسهم لكن مع شركه ثانيه اللي هي باور هورس. باور هورس هم الان في نفس مبارياتك العالميه يصير مثلا سبونسرد باي باور هورس. اي يعني باور هورس الان سبونسر رسمي لمانشستر سيتي كالاوفيشال درينك. لعبت انت مع اوزيل ولا ما لعبت؟ لا انحاش مني يعني اوزيل. طبعا انحاش. من لاعبين لعبت معهم صدق؟ لاني عندي سؤال بعدها يعني. لعبت مع كورتوا، دييغو جوتا لاعب ولفرهامبتون يبيني العب ضده، لكن
يعني انا شوي اللي ملتهي. توليسو نفس الشيء، كان المفروض العب ضده، الوحيد اللي لعب ضده كورتوا. الباقيين يعني المفروض اني العب ضدهم، لكن انا انشغل، يعني هم ما همهم مره انه يجون ينجلدون ويمشون. فعادي بين مراسلات، يعني لو اني الزم كانت ولد لاعب نورويتش سيتي لعبت، فلو هذا يعني عادي. جميل. طيب اوكي، هذا يوديني لسؤال ثاني الحين. لاعب الاي جيمنج يعني مو بعيد انه يقدر يبرفورم في اللعبه الحقيقيه كمدرب مثلا، او حتى اذا كان اللياقه تسمح يكون كلاعب. هل العكس صحيح ولا مو بالضروره؟ ما مر عليك يعني لاعب فنان يعني لاعب فيفا لاعب فيفا محترف يصير لاعب كوره، او اثنينهم والعكس؟ يعني فراس البريكان واصل ليفل كويس، دييغو جوتا هذا يجيب يعني من التوب رانكس في العالم. من في بعد توليسو يعني ممكن ممكن لو يتفرغ، وهذا ممكن. والعكس. لكن يعني تتكلم المبالغ حقت الكوره يعني مره فارقه عنها. تكلمت على واحد يعني بالاسبوع من 200 300 الف باوند في الاسبوع، هذا غير عندنا. يعني يقول لك المبلغ حقنا لسه مجزي، لكن في اكيد انه في فرق بحكم شعبيه الكوره حاليا والافرقه اللي هم يلعبون لها اساسا. وحنا يمدي يعني ما احس انها مشكله كبيره او عائق كبير، بالعكس احنا نبدا من بدري. لكن قل مثلا احنا يعني العمر مسموح فيه الفيفا 16، فخلاص اذا انت دخلت 18 سنه 19 سنه كلاعب فيفا، صعب انك توقف من فيفا فجاه وتروح تبي توقع مع نادي. يعني عمر 18 19 لازم تكون فريق اول، فصعبه مره الا اذا انت يعني في امكانيات. كمدرب يعني انت اشوفك يعني كاشف اللعب وتعرف الخطط وتعرف الدنيا، فهل تتوقع في يوم من الايام انك تصير مدرب مثلا يعني او يعني انا من احد الاشياء تارجت لي اني اروح معايشه مع مدرب كره قدم، يعني ملم. انا احب التفاصيل الكوره، فودي على يوم اني اروح مثلا نفس المعايشات اللي يسوونها المدربين الصاعدين عند مدربين ثانيين. فودي ان شاء الله على يوم، مو شرط تكون لاعب. يعني عندك مورينيو محقق 2 تشامبيونز ليج، محقق كذا دوري انجليزي، درب ريال مدريد، ما كان لاعب يعني. صح مقارنه جميله. في شيء انا اعرفه شخصيا ان مثلا محمد صلاح لما يلعب بلاي ستيشن او مثلا اكس بوكس يبين سمهاو لو انا لعبت معاه لايف وانا ما ادري من هو واشوف طاقته مثلا عاليه، او مثلا الاسبوع اللي قبله جاب هاتريك، ينعكس هذا على اللعب. انتم يا الاي جيمرز اول شيء بدعت توك جبت سم روح كمل حقه الاي جيمر. اذا بدعت وجبت مثلا كاس العالم الان وجيت لعبت مثلا، طلعت لي بالصدفه لعبت معاي مثلا، مع انه الرانك بعيد عني وعنك، بس طلعت لي خلينا نقول يبين لي ان ترى قدامي هو فعلا مساعد الدوسري ولا لا؟ ما يبين، لانهم يبين هناك عندهم البرو فوتبولرز عندهم اذا بغوا عندهم يمديهم يجيبون كرت خاص فيهم 99 كل شيء ولون خاص ثاني. فمعروف انه يعني مثلا خلينا نقول السهلاوي قد كانت عنده كان عنده هالكرت، فالسهلاوي اساسا رانكه باللعبه كلاعب برونز او سيلفر، ومستحيل انه يوصل 99. فهذا هو السهلاوي، حتى لون البطاقه ندري. صح. وفي شيء ثاني مثلا البطاقه العاديه صلاح زي الكيك اوف تكون مثلا 89. صلاح سجل هاتريك على وست هام، الاسبوع اللي بعده تلقاه 90. عندنا نازل له كرت جديد لون جديد حق تيم اوف ذا ويك. حنا مثلا اذا جبت انت اذا حققت بطوله عالميه في السيزون مثلا 19 ب20 يحطون لك تيفو، بس التيفو هذا للببليك. يعني انا اذكر متابعيني والناس كله يعني كان وورد وايد شيء منتشر لي انه كان في كان صوره التيفو وانا سكت، فكانت حلوه تستفز خصمك. التيفو كان وجهك وانت تسوي كذا؟ اي وجهي وانا سكت اسوي كذا. اوكي. فكان يجيني منشن كثير ان ترى انا احبك بس التيفو حقك يستفزني، سامحني سبيتك. هذه حركتك اذا فزت؟ هذه قد سويتها انا مره وانشهرت، يعني اذكر كان في لها مناسبه خاصه. انا حركتي اللي سمعني بس باليدين، هذه كان لها تسكيت وسمعني. يعني كنت مجهز لها ولا طلعت معك؟ لا طلعت والله معي، كنت يعني كنت تبي اسكت. انا احب كانت قويه. يعني انا اذكر للان انا احب الاحتفاليات الاستفزازيه، يعني خصوصا مع اللاعبين كالما حق كريستيانو. التسكيت هذا اذكر يعني من الملخصات اللي شفتها راؤول يوم يسكت في ملعب برشلونه،
وسمعني هذه انا ماخذها من راموس يوم سواها في ملعب البايرن. فاحب انا الاحتفاليات هذه حقت اللي اثبات وجود وشخصيه حاضره يعني. والله ودي العب معك جيم، انا شكلي بسوي هذا الحركه. يا اخي من اللي يسويها فيك؟ والله شكلك بتسويها 20 مره، تراني تعبان يعني. طيب في لحظات من خلال البحث عن معلومات عنك، في لحظات دائما اثرت في قلبك صارت بعد وصولك وتشريفك للوطن وصرت اسم كبير في العالم، تذكر لي منها كم لحظه لو سمحت يعني؟ يعني اكثر لحظه انا فخور واشوفها يعني يمكن اول شيء بقوله لعيالي اللي هي يوم تشرفت اني اكون من نخبه الرياضيين اللي راحوا عند سيدي خادم الحرمين الشريفين حفظه الله. ف يعني هذا بالنسبه لي اكبر تكريم واكبر جائزه لمساعد. ويعني انا حققت كاس العالم 2018، حققت افضل لاعب بالعالم بالرياضات الالكترونيه 2018 2019، اتكلم على كل الالعاب. فلما بعدها انا يعني خليني اقول انجازي هذا يشفع لي اني اروح عند الملك واتكرم من عند الملك وصافح يد خادم الحرمين الشريفين. هذه يعني اكبر فخر لي واكبر شيء حققته في مسيرتي وشيء مستحيل انساه. وهو عطاني يعني صراحه دافع كبير وتجديد للموتيفيشن صراحه عندي اني اقدم شيء اكثر واكثر. يعني اليوم انا جيت عند الملك ابغى اجيب له كاس عالم واجي مره ثانيه. عظيم عظيم وقدها ان شاء الله. غير هذه اللحظات بعد في لحظات كذا اثرت فيك؟ يعني طلعت انا من ضمن كان في فيديو منزلينه هيئه الرياضه يوم كانت هيئه، كنت من اعظم انجازات المملكه ب 2018 و 2019 كذلك. يعني اذكر عندي في لما تروح انت مقر الاتحاد السعودي للرياضات الالكترونيه والذهنيه في لوحه معلقه لي خاصه مره بانجازي. فتتكلم وطلعت ترند عندي في السعوديه. يعني هذه الاشياء بعد انا تهمني اكيد ان دعم متابعيني، يعني محبتهم هي سر صراحه بالحياه، ومحبه الناس يعني شيء مو بسهل طبعا شيء عظيم يعني اكيد مو بسهل. وبالحديث انت ذكرتي على هيئه الرياضه، ممكن تسولف لي اكثر كيف دورهم؟ ويعني كبدايه انهم الان فتحوا هيئه الرياضه خصصت، او وزاره الرياضه الان خصصت قسم خاص للاي جيمنج، هل تحس ان هذا الشيء راح بادي بشكل جيد قاعد يدعم الرياضه الالكترونيه، قاعد يدعم الشباب اللي قاعد يلعبون؟ او حكيني عنها اكثر. اسسوه في 2018 فكان عندنا يعني جهه رسميه. مثلا ب 2018 كنت لسه طالب، فكنت اذا رحت بطوله عندي عذر يعني رسمي، خطاب رسمي تفريغ، جالس امثل شيء للوطن. فكان هذا الشيء صراحه حافز لي ودعم كبير لي، ويعني كان يعني شيء مريحني. فهذا دورهم. بعد في دور لهم ان شاء الله يعني انا اشوف ان السعوديه قادره انها تكون يعني علامه رئيسيه في الاي سبورت، مثل ما اليابان، كوريا، الصين، امريكا، يعني تتكلم دول متقدمه جدا في الاي سبورت. انا اشوف السعوديه يعني انت اهم شيء عندك الفان بيس عالمي. حقين فيفا يعني يحسدوني عليه بصراحه. فالسعوديه وفي عندنا انجازات، في عندنا بطل العالم التكن، السعوديه الاول مكرر بفيفا. ففي عندنا انجازات، في عندنا لاعبين، امكانيات، وعندنا يعني الان دور انك البنيه التحتيه تتحسن. الاتحاد السعودي الالكترونيه شاكرين جالسين يقدمون دور كبير، عندهم بطولات يعني جالسين يسوون بطولات كثيره الان من خلال فعاليات جيمرز وذاوت بوردرز. تتكلم على كل اسبوع بطوله تقريبا او اكثر يعني. ما شاء الله مهم جدا. اي وطبعا مهم يعني السعوديه اصلا حاليا جزء كبير اصلا 75% يمكن شباب، واغلبهم بالسعوديه اصلا يمكن في ارقام هائله لناس تلعب جيمنج. مره شيء عظيم انه يحترفون ويتخصصون ويضعنا هذا الشيء على يعني ما شاء الله عليك. انت حطيت سيفين والنخله على خارطه العالم اكثر من مره، سواء فزت او ما فزت اكدتها، ما فزت شاركت برضو اكدتها الحمد لله. طيب خليني اخذ ما شاء الله الله لا يحرمك محبه الناس. في اسئله كثيره مره خليني يعني احاول اخذ منها بعد ما احتفلت. طيب في واحد هنا يقول ردة فعلك بعد ما احتفلت احتفاليه شهيره ضد تيكرز. تكساس كان تبريد قلب صراحه. هي كان يعني البطوله جوها مشحون، يعني كانت البطوله هو كان
كان في تحدي مين يكون بيننا الافضل في العالم في هذاك الموسم خصيصا. إيه. كان في تصاريح قبلها يقول لي يعني مثلا انت ما انت بافضل لاعب، يقول بس مو موجه يعني مو بنا وقدامه، بس يقول هو انه قال ايش رايك في مساعد وكذا، قال مو بافضل لاعب بالعالم ولا اعتبره معاي. فسبحان الله لعبت ضده في المجموعات، فزت عليه، وخلال يعني مباراتي انقطع البث. كنت زعلان انا منها مره، انه حرام يعني. اذكر كان فرق النتيجه فزت عليه 5-1. فيوم خلصت المباراه كتبت نزلت النتيجه في تويتر وكتبت there is only one king in the jungle. ونعم. فكان هذه مجموعات يعني جراءه مني اني قبل لا العب ضده مثلا داري اني بلعب ضده نصف نهائي ربع نهائي عادي، بس وقتها اقول لك شويه يعني من الاستفزازيه، ويعني حتى اللعب برا الملعب خبير فيها انا شوي. فكان كل الضغط علي الحين، خلاص كل الضغط علي. لو خسرت انا بلعب ضده، لو خسرت انا بيرجعون يطقطقون على تغريدتي، واللي فزت مجموعات هذا الرجال خذ مني. صح. كان جوها مشحون وابغى يعني، وكل اللي يقول كل اللي معاه واقفين كانوا معاه ويشوفونه افضل. كان الاحتفاليه هذيك رد لهم يعني عامه وورد وايد. يمكن الاحتفاليه يعني اشتهرت ترى. اي ادري، اذكرها. اكثر شخص خفت انك تلعب ضده؟ والله ما في. شوف يعني طويله ابو 5 اكيد. شوف ما في، بس يعني مثلا خلني اقول لك انا عندي قاعده، اذا تبي تصير بطل خصوصا بطل مو انك تطلع من مجموعات بس ويهمك، لازم انك تفوز على الافضل. بس الكلام انه مثلا يعني انا كمثلا خليني اقول لك، اعطيك مثال، انا كنادي ريال مدريد ما ودي اقابل برشلونه في ربع نهائي، خلهم بالنهائي نصف نهائي ازين. خلني اوصل لين هناك واخش الفورمه كذا ازين. فعادي اني من دور ال 16 دور الثمانيه مثلا والله ابغى لاعبين شوي اقل، بس دور نصف نهائي اللي يجي حياه الله. فما في احد اللي قلت يا ليل ذا فاز بلعب ضده، ما في. الحمد لله ما في. طيب خلينا بس ناخذ سؤال اخر. على ما اختار الاسئله ابغاك تكلمني عن تويتش. هل تويتش يعني قاعد تساعد اللاعبين انهم يتطورون او ينشهرون او يصيرون يعني يوصلون لارقام ابعد؟ يعني كثير يجيني يقول لي يا اخي مساعد ابي اطور لعبي، نصيحتك لي؟ يعني كثير الاسئله دائما تجيني، ودائما اقول تابع بطولات المحترفين، تابع منصات المحترفين، مثلا الفيديو حقه على اليوتيوب، التويتش، مثلا نطلع لايف. يعني مثلا اطلع لايف كل اسبوع اسبوعين العب فيفا والعب قدامهم، فانت يمديك تشوف تستوعب انه والله مساعد عند الجول سحب هذه المهاره، يمديني انا اسوي نفسه. مساعد هو دافع راح سبق سوى كذا، فهمت؟ فهذه اشياء كذا تعودت. مثلا مساعد سجل من هنا كذا انا اقدر اسجل، فهمت؟ شات الفاول عدد المباريات كذا الفلانيه. فهذه اشياء مهمه يعني لازم انك تشوفها من تويتش او يوتيوب او حتى بطولات المحترفين لما احنا نلعب ضد المحترفين. يعني اعتقد تويتش ساعدت ناس زي نينجا مثلا انه يطلع ويسوي اسم وزي كذا. يعني كلام طيب على براند. طبعا نينجا الان عنده براند خاص فيه مع اديداس يعني ما شاء الله. طيب على ما ألقى سؤال آخر أبيك تحكيني المرحلة اللي ما بعد روج. أنت وقعت الآن ما شاء الله مع نادي جديد، حكيني عنه بس على ما ألقى سؤال ثاني. أنا وقعت الآن مع تندرا اي سبورت، نادي مملوك من نادي ملاكهم نفس ملاك نادي بورموث الإنجليزي. فقرروا يفتحون فرع للإي سبورت، وكان البروجكت صراحة لي حافز وحمسني كثير. قررت إني أدخل معاهم وفريق جديد، وهمهم صراحه انه يعني تركيزهم الان على فيفا كبير، وانه يكون افضل فريق بفيفا. والحمد لله جالسين كذا نساعد بعض، ومبسوط اني اكون معاهم وان شاء الله اقدم لهم بطولات اكثر واكثر متى ما رجعنا ان شاء الله لاجواء البطولات باذن الله. السؤال هذا بس على السريع، بعدها باخذك في سبيد راوند اسرع. وش وضع الانديه الرياضات الالكترونيه، وهل تؤيد تاسيس انديه رياضات الكترونيه، وهل هي مجديه اصلا اقتصاديا او لا؟ شوف انا بقول لك يعني نينجا الرقم مفصوح عنه. نينجا مثلا طلع من تويتش صار حصري المكسر، في طلعته هذه عقد الظهر 5 سنوات بياخذ عليه 30 مليون دولار نينجا. فتتكلم انت لو اساسا موقع مع نينجا كتيم، عندك يعني عندك مجموعه دخله وعندك نسبه منها. فمن ال 30 مليون دولار هذه لو عندك 10% انت بتطلع 3 مليون دولار على سبيل المثال. مثلا انا فزت في بطوله نسبه جبت منها 250,000 دولار، انت تاخذ من البطوله هذه 10% 15% عقد بينك وبين اللاعب
الملعب دائما الانديه تاخذ من اللاعبين نسبه جوائز، مثلا زي نينجا كمانجمنت ياخذون منه نسبه على شغله الخاص فيه، فهذه كلها تحقق لك عوائد رهيبه. عندك السبونسر شيبس، اذا انت عندك يعني اللاعبين المتميزين وبالهاي بروفايل نمبرز اكيد تقدر تجيب سبونسرز دعايات للنادي. تتكلم على فانت تشوفها مجزيه ان شاء الله. مجزيه وقيمه خاصه للنادي، يعني حتى انك بعدين تبيع النادي بنسبه بسيطه يعني ملايين الدولارات. عظيم جدا، شكرا لك. خلينا ندخل على سبيد راوند عشان نلحق ان شاء الله قبل نهايه البث. أسألك أسئلة سريعة وتجاوبني على يعني سؤال الجواب يكون سريع جدا، يعني أسئلة سهلة. يعني أول شيء بتسويه بعد الحجر؟ بشوف بمر العيال. حلو، الله يجمعك فيهم إن شاء الله. أحلى فيلم سينمائي شفته؟ سكارفيس. حلو. أحلى لعبة لعبتها في طفولتك؟ طفولتي بيبسي مان. الله أكبر. دوري يناديك واحد منهم. أحلى جزء فيفا لعبتها؟ لأن أنا أعرف فيفا 2017 من ويننج 11. اي فيفا 2017. هل رجعت تلعب مع اخوياك ولا خلاص ما عادوا في المستوى؟ لا العب معهم احيانا، العب معاهم نلعب سوا، ضدهم لا. الله خلاص ما عادوا. كبرت خلاص، هم يبون ترى يعني خلاص ما خلاص شو نضيع وقت. هم يبون يعني. طب هل لما تلعبون 2-2 هل قد فاز عليكم فريق ثاني؟ انا احيانا اطقطق فهمت، بس هو ما يقدر ينتقدني، تلقاني اطقطق كذا العب استهبل اسوي مهارات فهمت، بس ما يقدر يقول لي هي العب زين، اقول ايش تبي يعني شوف كوس وراك، شوف الصف اللي وراك دريت وقريت في الانترنت ان في جائزه من الجوائز اخذتها $250,000 ما شاء الله، الله يرزقك اكثر. وش اول شيء سويته لما اخذتها؟ والله سلمتها صراحه للوالد، الوالد عنده استثمارات كبيره وفي مختلف المجالات، فقلت الوالد في عمر صغير يعني ما تتصرف. عمري صغير، قلت الوالد انت بخص. زين ما سويت. كول اوف ديوتي ولا فورتنايت؟ لا دي ولا دي، لان عندي فريق. حلو. لو صممت لعبه وصلت الى انك تصمم لعبه، وش بتكون اللعبه؟ كوره. وش اسمها؟ ام اس دو 3. الله اكبر اول واحد ابشريها ان شاء الله. طيب اول شيء يجي في بالك لما اقول لك الكلمات التاليه؟ فيفا. شغلي. 2018. انجازي. نادي الاتحاد. حب الكبير. ساعد الدوسري. ما في شيء. حلو. العالميه. صعبه قويه وسهله علي بعد. ويننج 11 الدوري الياباني. تحدي مع اخواني دائما، كان في منافسه. حلو جميل. سعد الدوسري شكرا جزيلا لك، يعطيك الف عافيه حبيبي يا خيرو، شكرا لك، شكرا لكي اس اي اكسبو على هذه الفرصه، سعيد اني كنت موجود معاكم، وشكرا لكل المتابعين صراحه اللي كانوا معنا طوال فتره البث، ومهم جدا انكم تجلسون في البيت، وان شاء الله فتره قريبه وان شاء الله الامور تهدى وتزين، نرجع يا رب افضل من اول ان شاء الله باذن الله. شكرا لك يا مساعد، تصبح على الف خير يا بطل، تشرفت اني صراحه اتحاور معك. الله يسلمك حبيبي، وانت تدري ان انا كنت من محبينك قبل، يعني قبل ان انهي البث ترى كنت احضر له الستاند اب كوميدي شو في السنسيت. اتشرف الله، اتشرف يا حبيبي، هذا حبيبي. وان شاء الله اقرب شو ان شاء الله تعزمني انت على شغلك وانا بعزمك على شغلك ان شاء الله. اتشرف حبيبي، شكرا يا حبيبي، شرف فيك يا مساعد. هلا والله. شكرا.